الوقت مصلوب على لغتي، وراقب الطير تهوي فوق أغنيتي، وتخطف الخبز من لحن الهوى كسرا من النبيذ الذي ينمو بفلسفتي. ماذا يخبئ لي المعنى وقد ركضت خضبان إيقاعتي في روح قافيتي؟ حلم المسامير في كفي يمزقها، ولم تزل تطوق الأحلام أسئلتي. أنا الغريب، أنا الغريب، وخطري كم بنى وطنا، عبدت معناه وحيا في منمنمتي، وبات يرسم في جلدي معالمه، ويطبع الشوك أشجارا بأوردتي، نحتا يجود خليلا، والسحاب جوا ما غاب عن مقصد التحليق في رئتي، والماء فر من الدنيا، وأمطرني بريشه الحر في أعماق نمنمتي. بعض الأحاديث لا تنمو بلا جسد إلا إذا قتلت في هيكل صفتي. ماذا؟ ماذا إذا لم أحرك خافقي نغما وكان لي من صليبي كل أمتعتي؟ ماذا إذا لم أحرك خافقي نغما وكان لي من صليبي كل أمتعتي؟ وكنت أحمي به ظهري وأحملني موحدا بين أخشابي ومرزقتي، وكان إيقاعي الشعرين عفدني من الغبار الذي يبتز أنفنتي. أرى مفاصل أوتار تحضرني، أرى مفاصل أوتار تحضرني، فلا تغادرني أزمان أمكنتي. طبعي طليقا وطبعي قد يعذبني، وقد يخيط شموع الفرط في شفتي، لكنني بانفلات الحرف أوصلني بين الأريج على إظهار مقصيتي. طبعي طليق وطبعي قد يعذبني، وقد يخيط شموع الصمت في شفتي، لكنني بانفلات الحرف أوصلني بين الأريج على إظهار مقصلتي. ذيك الغواية ذات لا أبيح لها إلا دمار قصيدي، لحظة الثقة ولي عقابان من فكر ومعتقد، ولي ملاكة بوح دون أجنحتي تطوف حول رفاتي سبعة، ولها في كل شوق غنيم صاغ دندنتي. سأكسر الحجر الوردي في جسدي لو غادرتني بوال غير ذي جهتي. سأكسر الحجر الوردي في جسدي لو غادرتني بواد غير ذي جهتي، وأقطع الأكسجين الحر عنها لو حاولت أفكار أخيرة.